يا وليداتي ردوا بالكم، انا غاده للسوق نجيب ما ناكلو. الباب ما يتحل حتى واحد، الغابة عامرة وحوش وغدارة. واخا ماما، كوني هانية، غنردو البال مزيان. كلمة السر هي: يا معزاتي الحشيشات على قروناتي واللبن في سلاتي، عقلوا عليها مزيان يا كبيداتي. ها لقيت العشاء واجد، كلمة السر دابا في ودني. غير غبرات المعزة الأم والديب قفز نيشان قدام الباب. حلوا يا وليداتي، أنا ماما جيت وجبت لكم الربيع. هذا ماشي صوت ماما، هذا صوت غليظ كيشبه للديب. سير يا كذاب، ماما صوتها رقيق وحنين وانت صوتك كيرعد. شمتوني هاد الصغار، خاصني نرقق هاد الحنجرة المصدية. يا معيزاتي الحشيشات، حلوا يا وليداتي الزوينات. كلمة السر قالها صحيحة، ولكن بلاتي نشوفوا رجليه. ماما رجليها بيضين ونقيين، وانتي رجليك كحلين وموسخين. تف، ديما فايقين ليا، خاصني نمشي لعند مول الطحين. دير ليا الطحين على رجليا ويدايا، بغيت نولي بيض بحال الحليب. يا معزاتي الحشيشات، شوفوا رجليا راه بيضين وصوتي رقيق. هدي ماما بالصح، يلا نحلوا الباب بسرعة. هذا الديب، هربوا يا خوتي هربوا. الديب كالهم كاملين إلا وحدة صغيرة تخبات في المكان السري. يا ربي السلامة، الباب محلول والدار خاوية، ولادي فينكم؟ ماما الديب غدر بينا وداهم كاملين لجهة الواد. مسحي دموعك، دابا نوري لهاد الكلب كيفاش كيكون غضب الأمهات. شحال كليت، دابا خاصني شي نعسة زوينة حدا الواد. اجي لهنايا الديب الخواف، واش كتقوى غير على الدراري الصغار؟ ها الماكلة عاوتاني جات لعندي، واش بغيتي نزيدك حتى انتي؟ إلا كنتي سبع شرب هاد الواد كله باش تبرد ديك الكرش. سهلة، تفرجي فيا، أنا هو ملك الغابة وغادي نشرب الواد كامل. اي كرشي غنتفرقع، الماء غلبني. هادي عقوبة الغدار، رجعوا يا وليداتي للدار، والحذر ديما هو الساروت.